يا زلمة. يلا بلشنا تسجيل. يا سلام يا الربع، يا سلام يا سلام. شكله نازل معنا. في حدا مش شايف بصراحة يعني. شو ضل الناس؟ مش حدا. تفقدوا تفقدوا المنطقة، حدا نازل. أحمد. تسلم. ايوه. عمره حدا طخك وانت نازل في الباراشوت؟ اه. امبارح يا زلمة انا بلعب وانا لسه نازل في الباراشوت مظلي خزكوني. كانهم نازلين قبلك. اه يا زلمة منطقة بعيدة، شو كيف وصلوا قبلنا مش عارف. كنت خلص راسك. مش سلاح ليش؟ كان ال bot ماخذهم. ليه؟ إيه. ليه؟ صوت جيران. صوت جيران من دون من دون ما يبينش على الخريطة. هلا عنده شوش مكسمات قداي. بعرف بس ما صوته جاي يكون مختلف. بس احنا هلا الا تلاقوا لكم bot هون ولا هون مرمي. تسلوا عليه. ايوه. كلكم تسلحتوا؟ تقريبا. في ناس هنيك. شو هسه؟ بدنا رصاص يا عمي، وين الرصاص؟ فيش فيها سكوبات، فيش فيها شنطة درجة ثالثة، درجة ثانية. مش هيك صاير. ايش انت درجة؟ صعبة صعبة. إيه. تسلقوا الحيطان. أنا جايك. آخ يا ربي. هاي scope أخيرا. هاي اللعبة بس على الحيطان أغراض، مش هذا غلط. يلا وش هذا؟ صعب يا زلمة. تعال تعال وين؟ اي واحد اي واحد اي واحد، تعال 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 طخ طخ. ايوه SKS مين بده؟ SKS. SK بدي اذا بدي شي حد. روح خذها. ايوه. I got supplies. فوق. يا حلي. حلو. ديرك سجلك ام حمزة. انا طخيتهم. لسه في واحد مش ميت. اصلا اللي طخيته. اني وين؟ وين رايح يا حبيبي؟ وين رايح؟ شايفه؟ group اثنين مين بده؟ I got supplies. طوعك بالشنطة. انت مش حدا بعمل لك واحد زي الافلام كريم واقف لي. شو؟ زي الافلام واقف لي، انت لمستني. وينه هذا؟ يا شباب. شفت انت كيف اللقطة؟ كيف صارت؟ هي بالاول عم اعطت زي الكهرباء وزي اللمبة. يا شباب. كريم كريم تعال. احمد العلامة تاعك روح. ايش العلامة؟ تاع scope. نسيت انا وين. انا بقول ال zone حمزة يتحرك. يلا يلا ال zone شباب، يلا ماشيين هيك رجعت ال zone. وين رايحين؟ عكس ال zone، تعالوا. وين رايحين احمد حمزة؟ تعالوا عندي، تعالوا. اي تعال احمد. وين طالعين؟ والله يلا هيني جاي. هاي فلكس من هنا. يلا اركب اركب اركب. في جيب هون. خلص اركب يا ليه؟ انا ليش رجعت؟ لا هيني جاي. ليش بعد عن بعض كريم وحمزة؟ يلا ما ركبت يلا الحقي. يلا كروم يلا. جيب معكش رخصك هناك؟ واركب الجيب والاحسن. يلا اركب اركب مع بعض يلا. تعال كريم. الحق الحق يلا تنتين مهمة. كريم سوق. نروح رحلة، بدنا نروح رحلة يلا. او اقول انا هون خلص. نعم. داخل ال zone هون، يلا داخل ال zone، بعدين نرد نتحرك. يا شفتني كيف بسوق. لازم تاخذي رخصة، نقعد بجديد في ببجي. تنزلي بوشنكي، تروح على مدرسة السواقة. في هناك واحد بدرس. تاخذي دورة في بوشنكي وبعدين بتصير معك رخصة سواقة. ديروا بالكم على حالكم هون. هون المنطقة هونجا بونجا. هيا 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 هو يا كريم. انه bot. الله يرحمه. انه bot يا قليل اسمه. وراءنا ليس bot، وراءنا. قليل من صح. ماي تعال هون بسرعة ماي. نفس الصخرة اللي كنتوا عندها. Bot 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 bot. الله عليك على البوتات. قتلته. قاتلة قاتلة البوتات. قتلته. اجى ال zone، اجى ال zone الضباب. ضباب ضباب. أن الضباب يأتي إلينا يوما بعد يوم. يلا تحركوا شباب. أحد ما يمطر عليكم زخات من المطر. ما حالك ونام. اقعد عند الصوبة. يلا نام حمزة. يلا روح نام عن جد. اي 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 اي. انا اللي ضربني هيك. القلاية. ضرب مين؟ احمد مين؟ كريم. كريم. اضرب. سامع صوت ها؟ بس بصيرلوش اشي صح؟ شو هذا؟ شو هالضباب هذا؟ هو برن رن ولا هذا مشان هيتسس. كريم لا غير سلاح. هذا بده؟ هذا اللي معي شو؟ scope 4 مين؟ هذا I got supplies. بضرب رصاص كل شيء قوي هذا. انا بدي احمد scope 4، خليه منيح سلاحك معك. طيب يلا. وين علامك احمد؟ تعال عندي، ايوه عندي عندي عندي. بدي معي SKS. تعال عندي ايوه في البيت. اي على شمالك. هلا خلينا نروح على الدائرة يلا. يلا كريم. جيتك. شوي شوي استنى كريم شوي. ما تخافش اني معك. والله المنطقة هذه جميلة جدا. أنا جايت، هاي معي كلاي. مين معاه بطاطا وبندورة وبيض ودجاج وبيض وأفاي؟ أعمل شكشوكة. شكوشة والله شكشوكة هيك أو فلفلة حرة. شو السلاح الثاني معك؟ هاي هذا. هذا كل الثاني لا نفس الرصاص بضربه. واحد بضرب 3 3 والثاني اوتوماتيك. حلو. تعالوا تعالوا تعالوا. بالضبط شو مش مظبوط. كانت يلا نروح نرجع. يلا عكس الدائرة يلا. يلا. اوه وين الدائرة؟ اللي ورانا الضباب لن يرانا. بس دير بالكم هلا تلاقوا واحد جاي السحلية. ها؟ نارس. طابو. طب انزل ابعد عنه، ابعد، انزلوا تعالوا على اليمين شوي، تعالوا على اليمين. نحط صوب. تعال احمد على اليمين، يلا بسرعة. هي هذا الصخر، هاي الصخرة ديروا بالكم. هي صخرة قدام. حلو. غير اتجاهك مطعمي. اعطينا رقم الاحداثيات احمد، اعطينا رقم الاحداثيات. 335. داويه داويه كريم، داويه بسرعة. داوي فيه. حطوها على الارض، قلت لكم حيايا. جنبي جنبي عم بطق عليه. داوي حالك. يلا يلا داوي حالكم بسرعة بسرعة. في حد معك ولا؟ فكرته احمد جاي. خلاص قدامي قدامي بالضبط، قدامي الحشيش. في نتشة زي النخلة صغيرة طخ عليها. طب هيو هيو حداي هيو. على 30، على 30 احداثياته. طخ علي طخ علي. شوي شوي شوي. وينه؟ عالجيه بسرعة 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 بسرعة، انا بقتله. لا لا اشمط اشمط احمد قنبلة، اشمط احمد قنبلة. جنب احمد. ماي تعال داويني هون بسرعة، اسحل اسحل لتحت. ماي اسحل لتحت، ماي عشان نموت كلياتنا. انزل لعندي بسرعة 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 بسرعة. علي. مش نطخ عليك مسامحينك. بسرعة بسرعة. داويني داويني هون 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 ماي هون. تعال تعال مشان مشان اعالجيهم بالاول. بسرعة بسرعة بسرعة. اجى الزوم اجى الزوم اكلنا هوا. مات احمد. عالجيني بس. يلا بسرعة انزلوا انزلوا بسرعة انزلوا دمي. بجي الزوم ذبحني. بس عالجني بس عالجني. شو عالجك مش راح تلحق. راح تلحق يا بابا. يا الله. هاي اركضي تحت، سيبي كريم بسرعة، سيبي كريم وتعالي. كريم او سيب كريم خلص مات. شو سبتي كريم انت؟ فخمة. ارباط. لانه الزوم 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 قوي. ما حدا شوف شوي شوي شوفوا هذا الحمار، هيو اسود شنو سيف هذا؟ تركيا. لا صيني صيني. واحد في يتعلم تركيا يعني مش عارف. وما ماتت كمان؟ كلهم خلص شفنا شاهدت الخصم متنا. منقذة الحياة، أنا منقذة الحياة. شايف الشتاء في شيء جاي زي نقط، فكرت الدنيا بتشتي هون، ولك شو هذا بتشتي خلص مش عارف شو بده صار. يلا خلص بكفي. خلي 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 نشوف يكمل للآخر. طب استنى فيه. مش مشكلة، خلي هذا. هسه بحكي بجوز هسه طلع لنا واحد بيزحف. أنا قتلت هذا. عارف هذا ولا هلا كنت فوق. أصحابه بدهم علاج. جزو جاي وراه وراك. فيش مثله من الزوم، نازل مثله هذا الزوم، هو كل ما يصغر يصير أحمى، يسحب دم أكثر. ضايل 13 واحد لسه، غيرهم ده غيره 12 واحد ضايل. أنا واحد. الزوم. ولا قد صار الزوم. طول هذا عشان تعرف تركز. تمام، في واحد بركض، هذا بيزحف هذا. بس نص واحد مش مطلع. مع سلاح طلع معه. هي بطل له. مثلا طحين فيها. بطيء بصير يطلع. هو مرة يكون سريع ولا بصير يقطع. ايه صغير على الاخر. تمام؟ بعدين بتاع يسكر خلص، تعال يسكر على الاخر. بصير ازرق ازرق. كل ما انت زرق. كل هناك عشان اذا بحاول طخ قدام. ايوه العشبة هاي. هذا هو خلي عليه. اتكلنا على ناس ثانيين. هذول كم واحد؟ هذا صاحبه بموت. مفهوم يا هبالي. ما طلع مرة هون بتجاوب حاله. لا الثاني انبطح اصلا. ناس ثانيين. لا لا. ورا شجرة، ورا شجرة. لا ما كنت. صراحة مرة ما عليك من بالليل مش مخليني شيء. شو مطقم بلي صراحة ما في الزوم. شكله انا ما في الزوم مش قادر اطلع.